تشكيلة وايت كارد الجولة التانية في الفانتزي بريمير ليج. لو انت خيشت في الجولة الأولى في الفانتزي وما طلعتش بأكتر من 50 نقطة فالفيديو ده ليك. أنا جايب لك أقوى تشكيلة وايت كارد في الفانتزي، فأنت اللي عليك تعمل لايك ويلا. في حراسة المرمى هتجيب الحارس الممتاز هو دوبرافكا، للعلم يعني اللي هو خسر أول ماتش ضد توتنهام بس عنده ساندرلاند، ودي ممكن حاجة كويسة جدا ممكن تستخدمه يعني في أي ماتشات. وتاني الحارس هو سيلس اللي احنا شفنا مستوى نوتنجهام فورست كان كويس جدا بس ما طلعوش بالكلين شيت. هم عندهم كريستال بالاس وانا شايف له بصراحة حارس كويس جدا، ودول أفضل حارسين للوايت كارد. أول مدافع في تشكيلة هو كوكوريلا اللاعب اللي جاب 9 نقاط الفانتزي في الجولة الأولى ضد كريستال بالاس. أنا شايف ليا حاجة كويسة جدا، هو بصراحة بسعر 6 يعني ده حلو جدا على نقاطه، وأنا شايف الكوكوريلا بصراحة لازم يكون في تشكيلتك. وتاني مدافع هو دورجو، لاعب اللي شفنا مستواه كان عالي جدا ضد أرسنال وحط عرضة جميلة جدا، ومستوى اليونايتد كان مستوى جميل جدا، فدورجو لازم يكون معاك في تشكيلتك. وتالت لاعب لازم يكون معاك هو بيدرو بورو، اللاعب طلع لك ضد ماتش بالكلين شيت وممكن يساهم في مساهمات هجوميه. انا شايف له بصراحه لازم يكون في تشكيلتك. ورابع لاعب لازم يكون معاك هو فان ديفان، برضو الثنائيه توتنهام دول ثنائيه كويسه جدا بس عندهم بصراحه مانشستر سيتي، فانت قعد واحد منهم دكه ولعب واحد وجدولهم الجاي جدا ممتاز. وخامس لاعب هو ستيف، اللاعب ده كمان ممكن ما ينزلش، يعني ممكن انت قصدي تنزله في تشكيلتك يعني ما تحطوش على الدكه. عنده الماتش ده عنده ساندرلاند ماتش كويس جدا بس ساندرلاند فريق هجومي فممكن ما يطلعش بالكلين شيت، وانا شايف ده افضل خط دفاع بصراحه لتشكيله الوايت كارد. واول لاعب في خط الوسط هو كول بارمر، مع العلم انه خيش في الجوله الاولى وما طلعش بنقاط بس عنده فرصه كبيره جدا. عنده في الافتتاحيه عنده ويست هام، انا شايف ويست هام فريق ضعيف جدا، ساندرلاند سجل عليه 3 جوان، فانا بقول تصبر على بالمر بصراحه هو هيكون اول لاعب في خط النص. وتاني لاعب برضو لازم يكون معاك في تشكيله هو جاكبو، انا قلت بدل ما اجيب صلاح قلت اجيب برضو جاكبو اللي عنده نيوكاسل، هو قدام بورموس برضو ما خيش وطلع بنقاط كويسه جدا يعتبر. وثالث لاعب هو الديفرنشال اللي عمل اسيست في الماتش اللي فات هو اندرسون اللاعب بتاع نوتنجهام فورست، انا شايف اللاعب ده ديفرنشال جدا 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 وممكن يعمل مساهمات، ممكن يطلع لك بجون او اسيست، وانا شايف له خيار ديفرنشال قوي. ورابع لاعب لازم يكون معاك الجوله دي بالذات هو بوكايو ساكا، عندهم وليدز لسه كسبان ايفرتون، انا شايف له فريق مش سهل بس برضو لازم تجيب ساكا، انا شايف ساكا كويس جدا وعلى ملعب ارسنال انا شايف الماتش ده ممكن يخلص بنتيجه لصالح ارسنال. وخامس لاعب اللي تألق في الجولة الأولى هو رايندرز، عنده توتنهام، أنا شايف ملكيته بقت كبيرة جدا فاحنا لازم نجيبه، اللاعب بيتألق وبيتقدم في الهجوم جدا، وبصراحة أنا شايف الرايندرز لازم يكون معاه. وأول مهاجم لازم تجيبه هو البعبع النرويجي إيرلينج هالاند، بعد ما شفنا تألقه قدام ويلفز قلت والله العظيم لازم هالاند يكون في التشكيلة دي علشان عنده توتنهام وعنده أكيد جدول ممتاز جدا، وهالاند لازم يكون معاه في تشكيلتك. وتاني لاعب لو عايز تجيبه هو اكيد لازم نصبر عليه هو واتكنز، عنده ماتش زي برينفورد ونوتنجهام فورست كسبوهم 3-1، انا شايف البرينفورد بقى فريق ضعيف جدا دفاعيا ولازم يكون معاك واتكنز. وتالت لاعب في التشكيله دي هو ماركو جويو المهاجم اللي لسه جاي ساندرلاند، عنده بيرلي ودي حاجه كويسه جدا وبراحتك ممكن تقعده على الدكه او تنزله اساسي. ودي كانت اقوى تشكيله وايت كارد بصراحه، دي انا شايفها. اشترك في القناه لو عايز اكمل في السلسله دي. سلام.